دخلوا عندي الخاص كيقولوا لي بانه انت السباب، ولكن اقسم بجلال الرحمن ما عمري درت شكاية بفنان، درت شكاية بحساب حمزة مونبيبي اللي تضريت من خلاله، تقصت بزاف ديال الحوايج، ما نبقاوش نعاودوا هذا الشيء لانه ولا مستهلك. ولكن عندي الدليل على هذا الكلام وانا غادي نقوله. واحد السيدة دابا تقريبا شي عام، السيدة عيطت لي في التليفون، شنو قالت لي؟ قالت لي مروان، الملف ديال دنيا باطمه ما غيترفضش ليها دابا وما غيتقبلش ليها دابا، جاية واحد الفضيحة سياسيه، واحد الفضيحة فيها رجال كبار في المغرب، غادي دير بوم وغادي نسيوها بالموضوع ديال دنيا باطمه، وديك الساعة soit راه غادي تقبل ليها soit غادي ترفض ليها. ما قالتش لي الخوت واش غيترفض ولا غادي يتقبل، قالت لي soit غيتقبل soit غيترفض، ولكن دنيا باطمه هي اللي غادي ترجع للواجهة. كنقول لكم اقسم بالله العلي العظيم، وهاد 2024 اخوتي الا كذبت بغيت تدوز عليا كحلة ونهز ذنوبكم كلكم امام الله غدا وخذوها لي من حسنات ديالي. وسبحان الله، فاش تفجر ملف اسكوبار الصحراء طلع فيه سعيد الناصيري والبعيوي وشخصيات كبار ومازال اللي جايين في الطريق وباغيين يشوفوا كيفاش يخبيوها. نقول لك سميات وانت تجاوبيني. قول لي سميت. سلمى رشيد. دايرة قنوفتها، نتحداها ما دايراش قنوفتها، الفوقانيه دايرها. ابتسام تيسكت. دايرة قنوفتها وحناكه. جميلة البداوي. دايرة البوتوكس في الفيلر في جبهتها في. سميرة سعيد. بوتوكس فيلر كاينين. وعندي اسماء الدكاترة للامانة. ويلي ويلي ويلي، وفرتكتو قلة ما خليتوش شي واحد تيدور في السوشيال ميديا، لقيتو نتوما اللي حاكمين. ولكن جاري ولد الشينويه مثلا، انا راه ما يغلبني لا مون بيبي لا مون خيخي لا مون خيري والو، لا ولاد لا وتاب، كلشي عارف البير وقاطع. مثلا اش غتقولوا؟ عادي لا قاعد يطلق ولا عدوزه تفلق والو، يلا في الخطبة حنا في مجال الزواج شنو مثلا غادي ديروا؟ شنو مثلا غادي ديروا اكثر من داكشي اللي درتو؟ طلقتوا لي اختي، با مرض السيمانة وشادو crise، دخلت للحبس، شنو غادي نديروا؟ شنو مثلا؟ عطيني. تتبكي والام ديالي تتبكي، ولكن امي عرفتي باش جاوبتني؟ الجواب بالاختصار اللي جاوبتني على ما طرا لينا احنا من داك الحساب مون بيبي اللي انتي محكومة عليه عام نافذا، قالت لي حسبي الله ونعم الوكيل من بنتي مسكينه اللي طلقت من هاد الحساب. شكون سبابي في اختي ها اللي طلقت ما في ذنبها والو، عندها بنيه طلقت بسبب هذاك الحساب اللي انتي ضربتي تحكمتي عليه بعام ديال الحبس نافذة، واختك ضربت عليه الحبس هي. OK حتى دابا اختي دنيا استحملتك بقرفك بسخافتك بوساخة قلبك بثقالة دمك من عائلتك من حياتك من دنيتك من كل الاشياء اللي تخطر على بال الكفار استحملتهم. ليش؟ علشان غزل والمسكينة ليلى روز. سمعتي؟ وقلنا على امل انك انت في يوم من الايام بتعدلين. اما مو ابو محمد اللي يروح يطلع اخبارك ولا يروح يبيع اخبارك. ابيع اخبارك على شنو؟ ايش عندك انت لا ابيع اخبارك مثلا؟ يلا تعالي قولي لي شنو الاخبار اللي انا ببيعها عليك مثلا؟ يلا شنو بقول؟ والله كايا طالعه رايحة حفلة؟ ما انتم مفاضيح، انتم مفاضيح، انت اللي تفضحين روحك وين ما تحركت دشيتي حتى على مستوى الكوزينة تنزلين سناب انك في الكوزينة. انا ايش دخل امي في سوالفك؟